الله يحييكم. شروره على سناب العرب، عروس الربع الخالي. وانا اقول هذه شروره حبها ما لها حدود، وسكانها هم منبع الطيب كله، وطعوسها مثل الذهب يعشق النود، ونسيمها يبري من الكبد عله. الى شروره، عسى الله يوفق الجميع. يا ملهمة حرف القصايد، يا ندى عذب الورود، يا اللوحة اللي ما اكتفى في رسمها فنانها، يا جوهرة سبع اللمارة، يا مزينة العقود، وحروفك الخمسة فواتح شرفت قيفانها، شامة على خد النفود، وسيف من دون الحدود، كم قدمت فرسان فدوة للوطن شجعانها، رسمت لها صورة في أرباع الوطن، برث الجدود بعد السلام قويت، ومتميز بها حلانها، ورسمت لها صورة في أرباع الوطن، برث الجدود بعد السلام قويت، ومتميز بها حلانها، واصل سناها للمعالي، في كرمها الجود جود، يا الفارقة في ربعنا الغالي، وربي زانها رمز المبادئ والعوايد، وافية سلم وعهود، شيمة وقيمة واعتبار لسورها، واركانها ترفع ولاها وانتماها للمليك ابن السعود، في ظلهم طابت مكانتها وعالي شانها، هذه الشرورة للوطن رؤيا، وحاضرها يزود در الجنوب المملكة متزهية بلوانها. عاشق هالرمل، عاشق هالرمل، من خلقني الله لين أموت. عاشق هالرمل، عاشق هالرمل، من خلقني الله لين أموت. عاشق هالرمل، عاشق هالرمل، من خلقني الله لين أموت. عاشق هالرمل، عاشق هالرمل. طبعا لو تلاحظون يصبون اللبن ويازنونه ويشوفون من أفضل ناقة حلبت ولها جوائز، وهذول اللي قناه موجودين ما شاء الله، الله يبارك فيها. كم طلع الوزن؟ ما شاء الله 10 كيلو و100. كم الوزن؟ الوزن 10 كيلو و100 جرام. في حد قد زله؟ وصلت الى العصريه الى 11 كيلو و400 و12 كيلو من الاوائل ان شاء الله، وفي الصباح وصلت الى 15 كيلو. طبعا تحدي ثاني، من معي بالله؟ علي بن عيض ودعاء البركي. 70. نعم. بن عبد الحالي. ايش نوع الناقه؟ عراب اصايل. من الاصايل؟ نعم. هي غير غير لبنها اقل لكن فيه طعم حالي لذيذ. خلنا نشوف كم تصل. بسم الله الرحمن الرحيم. يلا نتبارك فيها وفماتها. ابن بلال يقول هي العطايا اللي تسكت كل فم، وهي العطية للزعيم اليازعم. بيض الله وجيهكم على هذا المهرجان اللي ما يقوم إلا بتعاونكم، وأتمنى أن أشوفه على مستوى المملكة. الله يوفقكم. الله يبيض وجهك. وفخر أنا من هالأرض، من هالأرض اللي ما لعيالها. حابين نشكر سمو أمير المنطقة على دعم المهرجان، ونائبه الأمير تركي بن هذلول على الدعم المستمر السنوات هذه اللي مضت كلها. كما لا ننسى أن نشكر محافظة شرورة نعم أبو سلطان موفق العنزي. وسوي حي له يا من هلا بعينه مساوي له، حلفت لا بعيش وساوي حي له يا من هلا بعينه مساوي له، لزي على بغرش يعلش حي له، ولا سانش للكلاب الدي له. رمل على الهجن، قال لزي على بغرش يعلش حله، ولا يسانش للكلاب الدله. حلفت لا بيعش وسوي حله، يا من هلا بعينه مسوي ظله. يا مرحبا ومسهلا، هذا ابراهيم يا عبد الله بن الاشقى مرحبا يا سناب العرب، مرحبا ومسهلا. قلطنا قلطنا قلطنا، يقول ركبنا وعطينا جملنا وانطرحنا فوقها زين الهفايل، شعب بن شقران على الجيش غنى مثل جملة الريم لقد هذا كايل. يا مرحبا ومسهلا. كانت سحرة، والمسيال ده يا طول العمر عضاه فيه، والسوادة والمنطقة ده كلها يا طول العمر ما كانت فيها شيء. أهل الهجن يجون يروحون يا طول العمر، وأهل البل كان في سيارات في شرورة؟ لا، ما على عبدنا من أول ما في سيارات. شرورة جات يا طول العمر مرسل لها بن جلود بن سعود شركة رامكو، ونزلت في الجو هنية وحطوا الارتواز. قبل كم تقريبا؟ والله قبل حول لاحق 60 سنة. نعم. سد الجناحه ثم حام يرقى على متن الهوى، يزفه بعيد ولا محدود في حد النظر. سد الجناحه ثم حام يرقى على متن الهوى، يزفه بعيد. واحد اثنين ثلاثة. التوقيت يا يحيى، التوقيت. محافظة شرورة تبعد عن نجران تقريبا 360 كيلومتر. أنا وقفت هنا لأن المكان ذا له قصة. طبعا هذا الإزفلت اللي تشوفون وقفت عنده لأن هذا وصل إلى شرورة من نجران في عام 1399 هجرية، واليوم الحمد لله في خط بزدوج اللي وراي. شرورة اليوم أصبحت درة في الربع الخالي.